بعد كده قال بشكل عام بقى ايه هي كانت examples، ادى examples اكتر لمودرن architecture inspired by nature. قال ان كان في spiral designs استخدمت، ادت يعني الايحاء او الشكل ان في movement و fluidity اكتر من الستاتيك يعني form of the building. غير السبايرال ديزاين اتكلم على الفليكس، السنو فليكس، والاشكال السنو فليكس بتبقى مختلفه، وانه ازاي كل واحده فيهم ليها structural design مختلف عن التاني و very inspiring. واتكلم على انه في بلد في ايطاليا اسمها بالما نوفا اتعمل التخطيط بتاعها inspired by snowflake. وكانت يعني السيتي دي معموله علشان التجار والحرفيين يقعدوا فيها. بعد كده اتكلم على الالجي اللي هي بتبقى موجودة عند البحر، اللي هي اتكلم عليها ان هي عملوا building في algae powered building in the world. ده كان اول algae powered building in the world موجود في هامبورغ. اتعمل منه مبنى 5 ادوار، وكان في كل فساد ليها ديزاين. ودلوقتي الالجي ديزاين ده او الديزاين with algae ده بيتطور، وفي ناس كتير بتشتغل عليه انه ازاي بنولد طاقه من الالجي دي الشعب المرجانيه، فازاي نعمل لها انتجريشن جوه المباني علشان نولد الطاقه دي علشان تشغل المبنى يعني ذاتيا او تكتفي ذاتيا بالطاقه بتاعت الالجي دي. والمبنى ده الاكزامبل بيديه هنا اخذ جايزه في Land of Ideas في 2013. Other بقى examples كانت more dynamic و complicated structures اتأثرت بالطبيعة، وإدى أمثلة لحاجة اسمها كوبرا تاور اتأثرت بالكوبرا، الدايموند تاور، الدي ان اي تاور، كريسنت تاور، ان اوكسجين ايكو تاور. فإدى كذا example لمباني اتأثرت بالطبيعة بشكل أو بآخر. وإدى برضو example للنيتشر فريندلي بيلدينجز اللي تويو ايتو ده برضو واحد من المعماريين المشهورين جدا عملهم يعني. فإدى example لتويو إيتو كمان أو he referred to him. بعد كده بعد الجزء ده اللي اتكلم فيه على السبايدر ويب، واتكلم فيه على الاكزاجونال شيبس، واتكلم فيه على الالجي، واتكلم فيه على كذا عنصر من العناصر الطبيعية اللي كانت source of inspirations لمعماريين كتير سواء في المودرنيزم أو بوست مودرنيزم أو قبل كده. اتكلم على النيتشر انسبايرد تكنولوجي، دخل بقى في جزء بره العمارة شوية، وانه ازاي ان البايوميميكري ده كمان أثر في التكنولوجيا، ان الناس بقت او يعني الابحاث بقت برضو بتشتغل على ان هي تعمل روبوتس بتحاكي الحيوانات مثلا والبني ادمين وكذا نوع من انواع الحاجات او الكائنات الطبيعية. فمثلا ستانفورد يونيفرسيتي عملوا ليزرد روبوت، MIT عملوا شيتا يعني عملوا روبوت يعني شيتا روبوت، شتوتجارت يونيفرسيتي عملوا سبايدر بوت او يعني برضو روبوت مستوحى من السبايدر من العنكبوت. فيستو انجينيرز عملوا بايونيك انت، والبايونيك انت ده ان هو زي برضو روبوت او حاجه بس الاناتومي بتاعته بتحاكي الاناتومي بتاعت النمله الحقيقيه. فدخل في جزء كده تكنيكال شويه على انه ازاي يعني البايوتكنولوجي ابتدت كمان هي تشتغل وتحاكي الطبيعه يعني ان التكنولوجيا نفسها بقت بتاخد من الطبيعه وتحاول تعمل زيها. وده اتجاه يعني واضح ان هو يعني بيكبر كل شويه. وادى مثال لروبوت اسمها صوفيا، وهي وبيقول عليها which is absolutely terrifying، وهي it is terrifying لأي حد شافها. افتكر صورتها كانت موجودة، افتكر هي دي. فان هي بتقعد وتتكلم زي بني ادمين، وهي حاجة فعلا مرعبة.
بعد كده رقم 6 أو الجزء السادس من البيبر كان الكونكلوجن، فهتكلم على إن nature inspirations دي ممكن تبقى new strategy تزود يعني لما بنحاكي الطبيعة إحنا عندنا كده source of inspiration ما بتخلصش. وإنه اتكلم على في اخر نقطه هنا، اتكلم على ان conceptual inspirations are the use of knowledge found in rules, principles and patterns, where computation inspirations such as algorithmic biomimicry are searching through nature to find algorithms like evolutionary technologies such as generative representations. فالتاني دخلوا في ان هو ربط بين البايوميمكري او محاكاة الطبيعة وبين الجنريتيف representations او الكمبيوتيشنال انسبيريشن. فان هو دلوقتي ممكن احنا بنعمل محاكاه للطبيعه وكمان عن طريق الكمبيوتيشنال مودلز او الجوريثمز اللي هو برضو بيحصل دلوقتي على سوفت وير كتير، ان احنا ازاي بنعمل محاكاه لعناصر طبيعيه بسهوله جدا بكودنج ميكانيزمز او شبيهه، يعني شبيهه بالكودنج مش يعني مش verbal coding، يعني it's يعني another type of coding، وبنطلع بيها الموديلنج او بنجنريت المودلز دي بشكل يعني سهل جدا، علشان بنطلع حاجات شبه برضو بتعمل فيجوال يعني ميميكري للطبيعه. فدي كانت البيبر